السلام عليكم ورحمة الله. مساء الأنوار على كل حبايبنا مع قناة أبو شتا والعيلة الفرفوشة. والفيديو بتاعنا النهاردة حوت البحر ودكر البط. بس ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس واللايك عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نشوف. أخيرا الواحد هيرتاح من طلبات ماما ويلعب جيمين بابجي. ده كل شوية ينزل هات حاجات واطلع وانزل هات حاجات واطلع، ده الواحد زهق. قوم يا حوت البحر، انزل لابوك على القهوة هات لنا منه فلوس. الراجل نازل من غير ما يسيب لنا فلوس عشان تجيب لنا غدا. قوم يا علا. هو يما الواحد ما يعرفش يرتاح في البيت ده شوية ويلعب له كده جيمين بابجي على الروقان ويرتاح شوية؟ خلاص يما انا نازل له. يما انا جبتلك الحاجات اهي، وبيقولك ابويا اعملي الغدا عشان كمان ساعة هيطلع يتغدى. هو بيقولك عايز الاكل كمان ساعة؟ ده الاكل قدامه بتاع 3 ساعات. ده الراجل اللي قدامه نقول حاسك دماغه. ايه يا حوت البحر، امك عملت الاكل ولا لسه؟ في يا راجل عامل لك غرا ليه؟ الاكل لسه على النار ولا امك كسبوك في الدومينو تحت؟ ايوه يا ام حوت البحر، ما هو ده كربات عافي لازم ياخد وقت عقبال ما يستوي. ده كربات يا راجل يا مخوت انت. ده حوت البحر جاب لي نص كيلو عدس وجزرتين وثلاث بصلات. ده كربات ايه؟ ايه انت بتقولي يا ام حوت البحر؟ نص كيلو عدس وثلاث بصلات وجزرتين؟ ده انا كنت بقى ده كربات عافي. هو فين حوت البحر؟ فين؟ ايه يا بابا؟ معلش نسيت نقولك، اصلك الكلب جرى ورا في الشارع وانا كنت ماسك الكياس، قمت رامي له كيس دكر البط وجبت لامي عدس. ايه يا حوت البحر؟ عدس؟ يا ابني ده انا كنت رامي عمل على دكر البط دوت. ده انا رايح اجيبه من عند الراجل كنت شايفه مربرب وزي الفل. فو عليك يا حوت البحر، واطي طالع موقوت زي امك.